اول مشروب معانا هو اليانسون النجمي، وهو كويس جدا للكحة وللجهاز التنفسي. اليانسون النجمي هتلاقوه بيتباع وحدات كده زي النجمة، او ممكن تطحنوه او ممكن تشتروه مطحون، بس يكون من مكان نظيف، مكان موثوق فيه. انا بحب طعمه جدا، طعمه طبعا اقوى من اليانسون العادي. اهم حاجة كمان ان احنا الفنجان او الكوباية اللي هنشرب فيها او المج، نحط فيه شوية مية سخنة في الاول كده، بحيث ان المشروب يفضل دافي وما يبردش معانا بسرعة. ده كده معلقة من اليانسون النجمي مطحونة، وبنزل عليها بالمية السخنة وبغطيها، اسيبها كده متغطية حوالي 5 دقايق، وبعد كده ابتدي اشربها دافية. طبعا لما بنغطيها الزيوت العطرية لأي مشروب ما بتطلعش، يعني ما بتطرش، يروح فايدتها. احنا بنكتمها بأي طبق كده عشان الزيوت العطرية تفضل فيها. نيجي لتاني مشروب وهو اللبان الذكر. بناخد كده كمية مثلا قد الكمية دي، بحطهم في الكوباية وبنقعه بمية تكون معقمة، يعني مية من الفلتر أو مية معدنية أو مية سبق غليان. لبان الذكر برضو ممكن نحط المية عادي فترة. لو احنا مستعجلين ممكن نحط المية سخنة، هنلاقي اللون الأبيض بتاعه نزل بسرعة. يعني لو احنا مستعجلين، بس يفضل ان احنا ننقعه من بالليل لتاني يوم، وناخد المية بتاعته تاني يوم الصبح نشربها على الريق. حلو جدا مع معلقة عسل اسود وعصرة ليمونة، بيكون احلى من اي دواء كحة. اي حاجة مرة بيبقى فايدتها قوية جدا، بس احنا لو عايزين نديه لاطفالنا هنحط عليه معلقة عسل اسمر او معلقة عسل نحل، وبالشفاء يا رب ان شاء الله. بناخد كده معلقة من العسل، يكون عسل اصلي، عسل سدر جبلي، عسل زعتر. العسل الزعتر حلو جدا ومفيد جدا لحساسية الصدر والجهاز التنفسي، والزعتر كمان مشروب حلو جدا جدا جدا. عايزين بس تكون المية دافية، ولا سخنة ولا باردة، تكون مية دافية على العسل عشان لا يفقد الخواص بتاعته. من الافضل ان هي تكون مية دافية. بحط شوية مية كده الاول عشان بس المية ما تبقاش سخنة قوي. والعسل يفقد الخواص بتاعته. بنقلبه طبعا. بغطيه. بنحط بذور او حبات البركة. من الافضل ان هو يكون عدد فردي، طبعا سنة عن الرسول، بس انا بحط كده يعني حبة، مش بعدهم الحقيقة. وبنقلبه ونشربه كل يوم على الريق الصبح. ودي يعني المفروض تكون عادة من العادات بتاعتنا اللي نتعود عليها ونعملها دايما. حلوة جدا للجسم كله، مش بس للصدر، لا للجسم كله مفيدة جدا. وكمان لو في امساك بتسهل موضوع الامساك والاسهال، وحلوة للقولون، حلوة للجسم كله. الزعتر، مشروب الزعتر، بنحط كمية من الزعتر حوالي معلقة. الزعتر مفيد جدا سواء شرب او اكل.
وبنزل عليهم بالمية السخنة